Hello everyone, welcome to Innovation Station Academy. I'm Israء الشوربجى and I will be with you in this course. In this course, we will learn new vocabs, new grammar, how to learn English through English skills, reading, listening, and speaking and writing. أهلا بيكم في منصة Innovation Station Academy. معاكم إسراء الشوربجى. في الكورس ده نتعلم فيه كل مهارات الانجليش لانجويج. نتعلم فيه listening، ازاي نسمع صح، نسمع الناس السريعة جدا في الانجليش لانجويج بتتكلم ازاي ونقدر نفهمهم كويس. بعد كده هنفهم ازاي نعرف نقرأ الانجليش لانجويج، نعرف الفوناتكس، نعرف كل التفاصيل دي، وبالتالي نعرف نقرأ جملة كويسة. بعد كده نتعلم how to speak. لو اتعلمنا ازاي نسمع صح، نقرأ صح، بالتالي هنعرف نتكلم صح. بعد كل ده هنتعلم ازاي نكتب صح، how to write the paragraph. لما نبدأ نتكلم هنعرف نكتب a paragraph completely. اوكي؟ طيب لو انت بتسأل الكورس دوت لمين؟ فلو انت حابب تشتغل بره فاكيد انت محتاج اللغة الانجليزية بتاعتك بشكل كويس، فاكيد الكورس دوت ليك. طيب لو حابب تدرس بره فاكيد برضه هتبقى محتاج لغة انجليزية اقوى، وبالتالي الكورس دوت برضه ليك. في الكورس بتاعنا هنتعلم فيه بعض المواضيع باللغة الانجليزية. المواضيع بتشمل كل جوانب حياتنا في كل حاجة. طيب ازاي مثلا نروح السوبر ماركت نتكلم نقول ازاي، في السكول مثلا في المدرسة نتكلم ازاي مع زمايلنا، طيب في شغلنا ازاي نتكلم معاهم بالانجليش لانجويج. طيب بعد كده لما نتعلم كل التفاصيل دي انت ساعتها هتكون excellent في الانجليش، وبالتالي مش هتحتاج اي حاجة غير كده. فلو انت حابب كل التفاصيل دي تكون فيك، ولو حابب تكون قوي جدا في الانجليش لانجويج، فسجل في الكورس بتاعنا وتابع كل فيديوهاتنا. So if you are interested in this course, listen to all of the videos as you can. Goodbye.